الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. Bacaan Ruku Naum Surah Ali Imran Ruku 18 Surah Ali Imran मदीना मुनव्वरा में नाज़िल हुई। इस सूरत में 200 आयतें 20 रुकूआत हैं। मंजिल नंबर 1 सफ़ा नंबर 66 आयत नंबर 172। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. صدق الله. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Bacaan Ruku Surat Al-A'raf Ruku 4 Surat Al-A'raf Maka Qur'an में नाज़िल हुई। इस सूरत में 206 आयतें 24 रुकूआत हैं। मंजिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 139 आयत नंबर 32। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. Ayat 14 Ruku Bais Surat An-Nahl Ruku Sola Surat An-Nahl Makam Karnami Nazul di surat yang seorang dari surah Ruku'ati Munzil yang berarti Safa nomor 204 ayat nomor 120. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin syakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin. Thumma awhayna ilayka an tabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu